واتبعوا ما تتلو الشياطين ما تتلو الشياطين على ملك سليمان على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم
ولا ينفعهم ولا ينفعهم ولقد علموا ولقد علموا ولقد علموا ولقد علموا لمن اشتراه لمن اشتراه لمن اشتراه لمن اشتراه ما له ما له ما له ما له في الآخرة في الآخرة في الآخرة في الآخرة من خلاق من خلاق من خلاق من خلاق ولبئس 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 ما شروا ما شروا ما شروا ما شروا به به ما شروا ما شروا به به أنفسهم أنفسهم به به أنفسهم أنفسهم ولبئس ولبئس ما شروا ما شروا به به أنفسهم أنفسهم لو كانوا لو كانوا يعلمون يعلمون لو كانوا لو كانوا يعلمون يعلمون لو كانوا لو كانوا يعلمون يعلمون